لما انت تجيب زوج خيات يتسابوا في البلاطو باش انت دير ال buzz، وين راهي الفايدة تاعنا؟ ها كانوا مشاكل بكري كي كان مجتمع صحيح، كان le sage تاع la famille هو اللي يطم الافراد تاع العائلة كاع ويفري المشاكل، وتبقى كما نقولوا بالعامية تاعنا زيتنا في دقيقنا. لكن اسمح لي. لكن البرامج هذه يقولوا بحنا نصلحوا ما بين العائلات. واش تصلح يا راجل؟ هذا واش وقع في البرامج هذه. كمان قناه، اسمح لي، نحن نعاود يقول لك، انا نقول لك واش قالت وحده معاهم، امام يعجبك، امام ومستشار قانوني، سيد متفاتن مع مرته، قال له وين عرفتها؟ قال له في كاباري. بنتي سقساتني قالت لي بابا واش معناتها كاباري؟ لازم نديها تسهر باش تعرفوا شو يجيبوا لنا العائله. وقيس على ذلك، حب يقول نحاولنا القدر، نحاولنا الستر، نحاولنا بزاف عفاسي. انا لو كان جيت هذه تاع المحاكم السمعي البصري، كاين شي عباد هنا نشارع لهم، وني مسؤول على كلامي، واللي يحب يزعف يزعف. نقول لك علاه ما ولاوش يقدموا حاجة للاسرة الجزائرية اللي استفادوا منها. نحاولنا الحياة، نحاولنا الستر، نحاولنا كما يقولوا الناس زمان، انا عايشين في الكشايف. واش انت واش يعني انت مع انه في البرامج مثل هذه ولا في اي برنامج يقدر يكون يعني نستروا الناس وما نكشفوش المشاكل تاعهم؟ علاش؟ لكن كي اسمح لي انا كمال، انا كاين حاجة انه اللي يجوا يقدموا شهادات، يجوا يقدموا شهادات برضايتهم، يعني المشكلة وين راهي هنا؟ Alors ما لا خلاص، ما لا خليني نبدا دوك نبدا نخسر انا برضايتي. كاينه حاجة كاين ما كاين برامج اللي محترمه او يضحك، كاين برامج محترمه يقدموا اشياء ايجابيه، راك معايا؟ صح، كي تجيب انت واحد مداوس مع مرتو، بعد تقول له هذا وليدك ماشي وليدك، ومن بعد خالوطه ومعاهم امام ومعاهم مستشار قانوني، ومن بعد واحد الخالوطه فوضى، بعد الناس تقعد تحكي عليها. تسمى شوف الاشياء اللي كانت فيها السترة والحشمه عراوها، ولات عادي normal، ولاو يحكيو عليها عادي. تشوف البرامج هادو؟ لا، واحد الايامات pour satisfaire ma curiosité كنت نشوف، صح، بعد فهمت باللي شغل الماتش نبيعو في التقليعه.